الحب بوحدو ما موكلش باش نجيبوها مثال. الواقع مر، اي باش تعرفوا الواقع لا علاقة مع الافلام، اي باش نكونوا متفقين. الحب كاين، ماشي الحب كنقولوا ما كاينش، ولكن الحب بوحدو راه ما يوكلكش الخبز في هذا الوقت وما غاديش يوصلك. راه ما يمكنش يد وحده راه ما كتصفقش، راه جوج ضروري، جوج عاد كتصفق. واش فهمتوني الخوت؟ وحده راه هاد la vidéo هذا كنت درتو في 2023. انا غادي نحط لكم، غادي نسكريني ال page نيت والفيديو فوقاش حطيته باش تعرفوا فوقاش la date بالضبط. وكنت دويت على الزواج، كنت درت ال réaction على واحد السيدة وعطيت الراي ديالي على الزواج. بغيت نولي نحطو ونتفكر الذكريات. هاد la vidéo هذا ديال الناس اللي مزوجين ولا الناس اللي مقبلين على الزواج. باغي تنجح المؤسسة ديال الزواج ديالك، وصلنا تصات مزيان هاد la vidéo هذا راه غتستافد منه. ودابا اجيو نناقشوا هذا الموضوع هذا من واحد ال côté اخر، نهضروا على ال génération ديال دابا، حيت الناس قدام هادشي هذا راه كان فيهم قليل اللي ما كانش كدير هادشي هذا. المهم نهضروا على ال génération ديال دابا، الاغلبية ديال البنات سنويا كيطلقوا، والسبب كيكون هو هادشي هذا ولا اللي غادي نهضر عليه دابا، غير شوية من بزاف ديال المشاكل. المهم ما علينا، الزواج في حد ذاته مشروع، اما ينجح واما يفشل. غادي نحاول نبسط الامور. انت ولا انت اللي كتفرج لهاد la vidéo هذا، بغيتي دير واحد المشروع، عندك واحد ال montant قليل ولا montant كبير، المهم على حسب الفلوس اللي عندك، كتقلب على واحد المشروع اللي غادي développer فيه ولا اللي غتدخل منه مزيان، وهكاك الزواج. كتقلب على واحد الانسانة اللي غتفهمك وتفهمها وتحط عليها الراس وتحط عليك الراس وتمشي انت وياها بعيد، وعندكم نفس الافكار ونفس الاهداف وعارفين الزواج شنو هو. راه ماشي الزواج راه داكشي ديال الافلام والحب والغرام والمراهقه وداك الحماق ديال ال lycée وال collège، لا. الزواج راه مسؤولية ثقيلة، surtout ملي كتولدوا الاولاد، مسؤولية ثقيلة. الا نجح راه دوك الوليدات كيوصلوا فين بغيتو نتوما وفين بغاو هما، كيقراو مزيان، حتى هما كيتزوجوا، حتى هما كيديروا وليدات، كيطلعوا مربيين مزيان، تيوصلوا لداك ال niveau اللي بغيتوهم، ما كيعيشوش معقدين، ما كيتعقدوش بزاف ديال الامور. ولكن الا كان العكس راه مشكلة. كاين شكون اللي كيكون الضحية؟ هما الوليدات. الوليدات هما اللي كيبقاو مساكن معذبين، كيطلعوا معقدين، ما تيقراوش مزيان. الدري كيطلع معقد من المراة، البنت كتطلع معقدة من الراجل، يعني كيوقع واحد ال décalage في الحياة. يعني البنات ملي تبغيو تزوجوا خصكم تكونوا عارفين الزواج شنو هو، راه ماشي داكشي copier coller كيما شتي في الفيلم راه هذيك هي الحياة الزوجية، لا الاخت. الواقع مر، اي باش تعرفوا الواقع لا علاقة مع الافلام، اي باش نكونوا متفقين. الحب كاين، ماشي الحب كنقولوا ما كاينش، ولكن الحب بوحدو راه ما يوكلكش الخبز في هذا الوقت وما غاديش يوصلك. وكون على يقين لا تزوجتوا عن حب كما تيقولوا لنا وكنا كنسمعوا في الافلام، زعما غير الحب بوحدو، كوني على يقين راك ما غاديش تعيشي سعيدة مع داك السيد، ولا انت كذلك ما غاديش تعيش معاه سعيدة. المهم الحب بوحدو اخوت ما موكلش، باش تعرفوا.